ودليلة. انا ماشي دليلة، انا ماشي دليلة. ما تبقاش تقول في الاسماوات، ما تبقاش تقول في الاسماوات. غلطان غلطان. كيفك عمي ماريو؟ يخلي الله يخليك يا بنتها. توحشتك. واه انا بنتها. طاي كاع عرفوا ماما كيسموها. هي انا جيتي. توحشتك. ها الله يخليك. انا طلعت راني في وهران عمي عمر، انا ثاني طلعت لداري لا غالب. ايه هاو هكاش نهار نضربوا الدور عليك. ارواح ماما، والله الا قالت لي بن هذاك النهار، قالت لي نفوت عليه وتجيبك عندي. ارواح. سلمية لا دليلة. صح صح عمي عمر. ها؟ راك تسمح فيا؟ ايه انا نسمع انا نسمع انا نسمع. هادو اللي راهم هنا في ال live شافوني كي كنت عندك ذاك النهار ودرت لك فيديو، قالوا لي سقسي عمي عمر على ال registre وشوفي ايش يقول لك. راهم في ال live. قالوا لي سقسي عمي عمر على ال registre. قال لك ال registre هو ما عندوش registre. قالوا لي سقسي على ال registre. المرة اللي فاتت. اسمع اسمع. ال registre اللي عندي انا وماله؟ دابا في شمال مرة والمرة ماتت. هاكا. عطي اسمعي. عطيني ال numéro تاع يوسف ما نعيط نعيط. يوسف هذاك غادي نهرس له راسه. يوسف عطيني تاع خالك. ما عيطلكش ما عيطلكش. لا عيط تاع راهي ال numéro هذاك. صح. طاح شنو نديرو دوك كي نكوبي دروك ال live غادي نعيط لماما باش تعطيني numéro تاع يوسف نرسله لك عند سليم. العام الجاي. OK OK. او بعثي له دروكا باه نعيط له. ما عندهاش هو قال لي ما عنديش numéro تاعه. فهمتني؟ تعال نقول لك اسمعي. الا كي باش نتزوجوا نتزوجوك ان شاء الله. اسمعي. راك باغي تسلمني واقيلا، راك باغي واقيلا راك باغي تزوجني لسليم. او تزوجك يا عيبو. ها؟ عيبو. لا ماشي عيب، خلي حتى يولي يسمع لك الهضرة. قلت لك نزوجك خاطيك. ماشي بسليمه. لا لا ماشي سليمة. تزوجني يا صاي. دبر راسك دبر راسك دبر راسك. اختي بعينك. هيا ساي دبر راسك، تتعرف نعرف خير منك تبرهتي. ها؟ روح تشوفي بعينك وسلمي على دليلة. على دليلة. صح. قول عمي عمر، عمي عمر راك تسمح فيا؟ الله يخليك والله يطول عمرك. العريس شباب ولا ماشي شباب؟ راك تشوفي تعرف شباب ولا ما شباب؟ هيا صاي. هاي غدوه نجي عندك. تضحك.